شريكتي. شنو يعني شريكتك؟ يعني ضرتي. عمريتك والله. رمضان مبارك. اجمعين حبيبتي. الحمد لله بخير. رمضان مبارك. علينا وعليكم. يا الله شلون حلقة حلوة هاي. الحمد لله. من هي الاولى ومن هي الثانية؟ أنا الأولى وهي الثانية. عمري اريد اوقف بالوسط. عادي؟ عادي، okay، تعالي انت من هنا. خليني اليوم، لا، اريد اشوفكم انتم تتناقرون لو لا. لا، الحمد لله والله. الحمد لله، الله يسعدك. كل عام وانتم بخير. رمضان رمضان. علينا وعليكم اجمعين. الله يسلمك، رحم الله والديك. متزوج؟ انا متزوج. انت يا مواليد؟ مواليد 97. حمزة تعال، حمزة تعال، تعال. انت يا مواليد؟ 97. ومتزوج اثنين؟ متزوج اثنين. اثنين متراضيات؟ يعني اكثر من خوات. يعني انا عادي احسدك لو اقول ما شاء الله؟ لا، الحمد لله، لا اقول ما شاء تحسدين. الله. لا تحسدين. شوف، اني واكو مليون مشاهده راح يقولون ما شاء الله. ما شاء الله طبعا. الله يحفظك. الله يسلمك. سؤال، شو وقت تزوجت الاولى وشو وقت تزوجت الثانية؟ تزوجت الاولى بال 2015. يا ياب صغير. اي، والثانية بشهر ال 12 2023. يعني اريد وجهك هيك الحمزة حتى يبين وجهك منو انت. نعم. العراق كله يشوفك. ان شاء الله، حلو. انت شنو يعني وجهه نظرك من الزواج؟ تعال، وين رايحة؟ تعال يمي، لا تروحين. شنو وجهه نظرك عن الموضوع؟ والله يعني هو زوج على مود الأطفال يعني، فأنا وافقت. يعني انتم ما صار؟ إي لا، ما. صحة وعافيه ان شاء الله. الله الله يسلمك. يرزقكم ان شاء الله يا ربي من اوسع ابواب. الله يسلمك. طيب. آمين. انتم رزقتوا اطفال؟ صار اي، بس ما يعني بعد ما صار؟ صار وما استمر. ان شاء الله يا رب بالتمام والكمال. زين، شنو هو الواجب المنزلي اللي بيناتكم؟ على منو المواعين؟ على منو الفطور؟ على منو؟ اثنين واثنين. ماكو علي وعليك، نساعد. يعني انتم اصلا ساكنين نفس البيت؟ إي، نفس البيت. هو لو هو مسيطر لو هي مسيطرة بشكل غريب؟ أني. انت مسيطرة. أني باني الصلح. يا عمري والله، انت تحبين الصلح؟ إي والله كلش. يا امي وابويا عمري. اسمي طيبة واسم على مسمى. طيبة طيبة اصلا هي. لا، انت تدري هي يعني هي ترى ما تتكرر. لا لا، طيبة هي. ماكو من هاي الطيبة اللي عندي. ابد ماكو. هاي طيبة واحدة بالتاريخ. انا ما ادري، يعني انت سويتي عندي error يعني. والله العظيم الله يستر عليك. الله يسلمك. شنو يعني كلش قد انت ليش رايحة بعيد؟ مو عفي عليك وجهك للكاميرا. كلش قد تروحين لاهلك وكلش قد شريكتك تروح لاهلها؟ أني كل أسبوع هيك أروح. وشريكتك؟ همية يعني ما تطول وتروح. تروحون سوا؟ لا، هي تجي ورد اني اروح هيك. فوقها ما يعوفوا لك البيت فارغ يعني، ومحافظين عليك ومدللين. احلى شيء هذا. زين، سؤال، شنو الحياة بالزواج الأول وشلونها الحياة بالزواج الثاني؟ والله هو الزواج الاول استغرار، بس يعني انجبرنا يعني على الزواج الثاني. يعني أخذت مرتك الثانية على حب لو زواج تقليدي؟ لا، زواج تقليدي، بس صار الحب يعني بعد الزواج. والأولى؟ الاولى احبها هماتين. الأولى. يا عمري، حب الطفولة. إي. شو وقت حبيتي؟ تقريبا الصف الأول وأنا حبيته. كل هالطيبة هاي وحابتها من الأول ابتدائي. حرام عليك يا الظالمة. زين، شلون تعرفت عليه؟ بالمدرسة؟ لا لا، ابن عمي. يا ربي. اي، ابن عمي وحبيته وصارت القسمة بيناتنا. بنت عمي وحبيتها، وانا قلت لبيبيتي عليها، قالت ان شاء الله عليك. حمزة دا تسمع، حسن دا تسمع وياي لو لا؟ يا رب الله يسعدكم. أنا دائما أقول ماكو حياة تنطبق على الجميع، كل إنسان وله حياته، بس بطيبتك أنا ما شايفة. تسلمي. الله يوفقك بعد عمري. إن شاء الله. بعد عمري كده. صراحة يعني أنت هم ما عليك زود، أنت لو ما بنت أصول وآدمية وخلوقة ورب العالمين هيك رازقك طيبة بقلبك. حبيبتي. يعني ما تسلمي. كان مشت حياتكم صح. الحمد لله، الحمد لله حبيبتي. كلكم ترزقون. أحلى رزق. اي والله. شوفي، الاستقرار أحلى رزق بالدنيا. الحمد لله. انت تستقرين اليوم. احنا اذا الزوج بس حكى وقال فلانه حلوة وهو متزوج، يبو تروح زعلانة لاهلها. اي والله. مال انت متقبله انه يكون متزوج؟ لا، اللهم صل على محمد وعلى هي تقول لي دير بالك عليها، وهاي تقول لي دير بالك عليها. الله يسعدكم. انا اريد هديتين لان هسه انا حسوي فتنة اذا انطي هديه واحدة. اي طبعا. ما ترى. بيها انا اقع بيها استفاد. انطيني هديتين. طبعا الله يسعدهم، هذه الهدايا مقدمه من الفلوجه مول. كلش اني تشرفت.